السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجع لكم تاني مع الألوان بقى العادية للمطابخ من صفحة العطار لأحدث أنظمة المطابخ العالمية. رجعنا لكم تاني الألوان العادية بقى. الفيديو اللي فات كان الألوان الخشمونيوم، الفيديو ده الألوان العادية. وهنبدأ بالفيديو اللون الأول اللي هو السيلفر. اللون السيلفر أو اللون اللي بنقول عليه أنتيكا أو سيلفر، وهو رقمه في الكتالوج كده. وهنلونه بقى الكارتيلا دي او العينات اللون ده عن لون كده مع بعضينا، ونتعرف على كل لون بيتلون في المطابخ والشبابيك والبيبان وكل اي حاجه في الالومنتات. اللون اللي بعده بنقول عليه 1001 اللي هو سن الفيل. وبعد كده الوانات البيج كلها والالوانات الكافيه كلها والبنيات كلها برضو. ناخد الالوان من الاول كده، اربع الوان. درجات النبيتي 4 درجات. والبيجات كل الالوان دي متاحه. دي الالوان اللي بنلون، دي الالوان العاديه، غير الفيديو اللي فات كانت الالوان الخشموني. دي الالوان العاديه اللي هي الاحمر والاسود والبرتقاني والروز والاخضر والاسود. نزيرو على الدرجات اللي بعديها. دي الدرجات الزرقاء الاحمر والنبيتي والدرجات الازرق. كل عينة عليها الرقم بتاعها، ده الرقم بتاعها، التسلسل بتاعها. درجات بقى البنيات هننزله على البنيات وعلى الرصاصي. دي الدرجات السكراب. ناخده كارتين من اول بقى لون.
البستيلا الأول بقى عشان يبقى واضح. لون كده عشان يبقى واضح لحضراتكم. درجات النبيتي وبعد كده درجات الروس. الألوان واضحة. كل الألوان دي بودرة وبتخش ترش وتتعالج، الألمونيا بتتعالج وترش وتخش الفرن درجة حرارة معينة وبيطلع الألمونيا تطلع منها، بتطلع الألوان لو قدام حضراتكم. دي الألوان الأبيض، ده النيكل، ده البنيات، دي بقى اللون الاسود بيبقى لميع ومط. دي السكريبات تبقى بقى حاجة خشنة كده بس ألوان جميلة يعني. كده احنا وصلنا لغاية نهاية الألوان. كده دي كرتونة الألوان كاملة، الألوان كاملة 53 لون أو 54 لون كاملين. كل الألوان دي موجودة بإذن الله. هتلاقي كل الألوان دي في المطابخ اللي على الصفحة أو اللي على القناة. كل الألوان دي متاحة. تحياتي العطار، قناة العطار لأحدث أنظمة المطابخ العالمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.